أولئك لهم
اقرأ باسم ربك الذي خلق بارك الله فيك. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل فكبره تكبيرا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد، على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.